شيخ étudiants السلام عليكم، مرحبا بكم مع الانيماتور ديالكم بالقسم الشادي في حصة أخرى. اليوم إن شاء الله غنطرقوا لواحد الموضوع اللي ربما هادي شحال نتوما تستناو فيه، شنو هي غادي نخدمو فيه بتأني وغادي نحاولو نفهموه مزيان باش منرتكبوش أخطاء. الموضوع هذا هو الموضوع نتاع ليريتاج. غنخليو علينا دابا لا نوسيون دو ليريتاج، غنمشيو نهضرو على لا بروبليماتيك. نشوفو باغ اكزومبل واحد المثال. أنا في واحد المثال عندي اون كلاس إيتيديون. هاد لا كلاس إيتيديون غتلاحظوا معايا عندها دي زاتريبي اللي هما ليدونتيفيون، لو نون، لو برينون، لا فيليير. لي كونستركتور ديالي عاديين، لي بروبرتي عاديين، عندي سيزير انفو ديالي ها هي، عندي افيشي انفو. افيك لو طون غادي تشوفوا غادي يكونوا عندنا دوطخ ميثود، اي بويسكو دابا فوز دي ديبيتون كنتمشاو غير شويه شويه. قلت لكم انا في نفس لابليكاسيون عندي اون كلاس اونسينيون. ملي غادي تلاحظوا لا كلاس اونسينيون لاحظوا حتى هي عندي فيها الايدي، لو نون، لو برينون، لا سبيسياليتي. ياك شوف لا الكونستركتور فيه نفس المعلومات، لي بروبرتي ils sont les mêmes، سيزير انفو تقريبا لا ميم ابار لا سبيسياليتي، افيشي انفو تقريبا لا ميم ابار لا سبيسياليتي. بحال دابا الا لاحظنا انا عندي في لا كلاس عندي كلاس ايتيديون، ها هي عندي كلاس ايتيديون وعندي كلاس اونسينيون. غادي نلاحظوا بلي عندي هنايا واحد المجموعه نتاع الحوايج، منهم على سبيل المثال غناخذوا عندي هاد لابارتي هادي وعندي هاد لابارتي هادي، كتلاحظوا بلي الى ايدونتيك. عندي هاد لي ميثود بزوج، كتلاحظوا بلي ils sont ايدونتيك لهاد لي ميثود بزوج. داكوغ دونك كتلقى بلي ان ايتيديون اونسينيون عندهم دي شوز اون كومون. داكوغ ولكن دي شوز اون كومون حنا غادي نمشي نفكر في شي حاجه سميتها ليريتاج. Qu'est-ce que ça veut dire l'héritage? L'héritage ça veut dire بحال في المثال ديالنا غادي نحاول نمشي نكريي كلاس جديده. باغ اكزومبل غادي نمشي نكريي اون كلاس سميتها بيرسون. الشرط الوحيد هو انني لا كلاس اللي غادي نكري ولا غادي نفكر ندير ليريتاج ما بين هاد الزوج déjà ils appartiennent à la même famille, ils appartiennent à la même catégorie. نعطيكم مثال. نقدر انا ببساطه نجي نقول لكم اودي غناخذ باغ اكزومبل بلا تسمحوا لي، غادي ناخذ واحد المثال نقول لكم احنا غادي نجيريو باغ اكزومبل واحد لا كومبيتيسيون تاع الكورس. الوغ لا كومبيتيسيون دو كورس باغ اكزومبل غادي نجي نقول لكم اودي عندي باغ اكزومبل كلاس شوفال. عندي ان شوفال عنده ان نيميرو وعنده ان نون وعنده اون دات دو نيسونس، داكوغ، وعنده اون لونغور باغ اكزومبل. ونجي نقول لكم ان كافاليي ولا ان جوكي. ان كافاليي حتى هو عنده ان نيميرو وعنده ان نون وعنده اون دات دو نيسونس. شوف هنا سي با لا بين انك تفكر دير لي ريطاج، باسكو انا كنشوف بارفوا يا دي جون غادي يجيو تكريي لي شي كلاس مدفوشه وتقول لي غادي ندير لي ريطاج ما بين هاد الزوج. شمن ريطاج غادي دير؟ هذا كافاليي سي ان هيومان وهذا سي ان شوفال سي ان انيمال. دونك ليريتاج ما كنديروش ليريتاج غير باسكو عندنا دي زاتريبي كيف تري اتونسيون الله يرضي عليكم. لاحظوا معايا هنايا من غادي نجيو نديرو ليريتاج على الاقل عندي ليتيديون لونسينيون ils appartiennent à la même famille au minimum. كتجي وغادي تقول لي اتيديون مع اونسينيون دير اون بيرسون كتجمعهم بجوج، غنلقى واحد الكلمه اللي مشتركه انني غادي نجمعهم فيها بجوج. هنا متفق معاك شي داكور. دونك هنا كاسكو فا ايسيي دو فير في لو كونتكست ديريتاج، غادي نمشيو نشوفوا اي حاجه اللي متشابهه عندنا في لي كلاس نتاعنا، غادي نجيو نكريوها في لا كلاس جديده. باغ اكزومبل غادي نجيو نقولوا تيا عندي لا نوسيون تاع النيميرو وعندي لا نوسيون تاع لو نون وعندي لا نوسيون تاع لو برينون. داكوغ دونك هادو سي با لا بين نديرهم في لا كلاس ايتيديون وهادو سو ني با لا بين نديرهم في لا كلاس سبيسياليز. بالنسبه لي ميثود عندي سيزير انفو وعندي افيشي انفو، ما غاديش نقول لك ما غاديش نديروهم، ولكن فوز الي فواغ بلي ان لو كود ديالهم اشنو غيوقع عليه، لو كود ديالهم غادي يختلف. دونك هنا غادي نمشيو بمراحل بلاتي وكل مره دونك غادي نبدا انا بلي زاتريبيو وغادي نرجع باش نركز على واحد لي بوين سون تري امبورطون هنا، وغادي تلقاوهم في بعض لي تيتو ولا في بعض لي بوكان دايرين واحد الخلط في الفهم. بعد ان شاء الله غادي اول حاجه غادي نحاولوا نركزوا عليها هو بالنسبه لي زاتريبيو
نفرقوا ما بين ce qui est hérité d'accord et ce qui est accessible d'accord نفرقوا ما بين l'héritage و l'accessibilité d'accord l'accessibilité ça veut dire ناكسيدي لشي حاجه من هنايا ناكسيدي لهنا d'accord donc حنا اش غنديروا دابا يعني غادي نجي انا غادي نقول لكم دابا باغ اكزومبل ملي نمشي لا بارتي براتيك داكوغ هنا غادي تجي انا وجدت باغ اكزومبل انايا اون كلاس سميتها بيرسون ها هي اون كلاس سميتها بيرسون هاد لا كلاس بيرسون درت لي ايدي درت لو نو درت البرينون درت لي كونستركتور ديالها داكوغ درت لها لي بروبرتي لي زيليمون اللي جبتهم معايا درت شي حاجه سميتها سيزي انفو درت شي حاجه سميتها افيشي انفو دابا لاحظوا معايا مزيان دابا انا غادي نمشي عند اتيديون غنحيد كاع هادشي غنحيد هادشي من هنايا داكوغ غنقول له نتايا لا ما بقاتش عندك هادشي عندك ما غدير به غنجيبوه لك من جهه واحده اخرى غادي بون لي كونستركتور غادي نهضر عليهم شوف هذا عطاني عليهم ايرور داكوغ غنهضروا على لي كونستركتور بوحدهم ما تقلقوش دابا هاد لي بروبرتي حتى هما ما غيبقاوش هنايا هاد لي بروبرتي غادي نخلي غير لا بروبرتي نتاع الفيليال ها هي دي هاد المسائل اللي هنا غنحيدهم من هنايا وكل حاجه غادي نشرحها لكم بوحدها داكوغ دونك اولا وقبل كل شيء دابا ايتيديون حيدت لها دوك لي زاتريبيو شنو غادي نقولها بصح غادي نقولها انت يا ايتيديون غادي تمشي وغتجيبي هذوك الحوايج الاخرين غادي تيريتيهم هذيك جوج نقطات سافو دير هيريتاج سافو دير étudiant il va hériter على من on va hériter على la classe personne d'accord tu vas hériter على la classe personne ce qui veut dire انت دابا ملي كتجي تانستونسي ان اوبجي ملي غادي تجي تقول لي étudiant d'accord ملي غادي تجي تقول لي étudiant d'accord par exemple OE est égal à new d'accord new étudiant غادي تقول لي استاذ واش عنده جميع لي زاتريبيو شنو هما لي زاتريبيو اللي غادي يكونوا عنده غادي نقول لك شوف راه عنده لاتريبيو فيليير وغادي يمشي عند لا كلاس بيرسون وغادي يجيب عليها ياك غيجيب عليها لاتريبيو نو ويجيب عليها لاتريبيو ايدي ويجيب عليها لاتريبيو برين يعني بحال دابا انت الا غادي تقول لي انا ملي هذاك لوبجي او او هذا دابا اللي راه داير ريفيرونس على انا دونك راه عنده بلاصه الايدي وعنده بلاصه لو نو وعنده بلاصه لو برينون وعنده بلاصه لا فيليير هذه لا فيليير ديالو هادو من جابهم غادي نقولوا هادو il les a hérités شوف حنا ملي كنهضروا على لا نوسيون دو ليريتاج كنهضروا على ليريتاج entre un père d'accord et un fils ولا puisque les classes sont féminines غادي نهضروا على l'héritage entre une mère et une fille d'accord ce qui fait هنا l'étudiant كتلعب الدور ديال سو كون نابيل غادي نعطيكم لي ديفيرونس ابيلاسيون اللي كاين سواء غادي نسميوها كلاس في دابا الا سميتوها كلاس في سافو دير غادي تجيو عند لا كلاس بيرسون تجيو عند لا كلاس بيرسون نسميوها تجيو عند لا كلاس بيرسون نسميوها كلاس مير داكوغ تجيو عند لا كلاس بيرسون نسميوها كلاس مير باردون فوالا Tu as la classe personne, sinon la classe mère. Voilà, on va faire comme ça. On va supprimer tout ça. Okay. Voilà, on va supprimer tout ça. Alors, il a dit سميتوها classe fille. هاد التحتانية غادي نسميوها une classe. Pardon, غادي نسميوها une classe mère. إلا سميتو هادي كاين اللي كيسميها une classe. D'accord, la classe mère كاين اللي كيسميها une classe de base. وهذه كيسميها une classe dérivée d'accord كاين اللي كيسمي هذه une classe générique وهذه كيسميها une classe spécifique d'accord donc عندي classe mère classe fille classe de base classe dérivée classe générique classe spécifique كاينه une autre appellation je me rappelle pas غنتفكرها غادي نقولها لكم donc vous pouvez dire classe de base d'accord donc c'est à vous d'utiliser ولكن اللي معروف بزاف هو classe fille et quoi classe fille classe ولكن les autres appellations vous devez les connaître aussi d'accord vous devez les connaître aussi donc
La question qui se pose, اشنو غادي تهيريتي une classe ما une classe fille على une classe mère. La question que va hériter la classe fille, d'accord, d'une classe mère. Et pour l'instant غادي نقول لكم elle va tout hériter. Elle va hériter tous les membres. Elle va hériter tous les membres. D'accord. Les attributs ديالها on va dire sauf pour l'instant غادي نقول لكم sauf les constructeurs parce que غنهضروا عليهم بوحدهم. D'accord. Sauf les constructeurs parce que غنهضروا عليهم بوحدهم. D'accord. Donc sauf les constructeurs. Alors حنا كاين واحد الخلط ما بين واش حنا تعلمنا بلي اننا ملي كنكونوا خدامين في لي كلاس ديالنا حنا تعلمنا بلي دائما لي زاتريبيو ديالنا كيفاش يكون بريفيت. هنا كيوقع واحد الخلط هي ديجا كيجيو كيقول لكم اودي شوف الا لا كلاس مير عندها لي زاتريبيو ديالها بريفيت سا فو دير لي كلاس في ما غاديش يريتيوهم. سي فو سي فو سي فو. D'accord. Quand vous avez une classe mère et une classe fille, ils sont privés, ils vont être hérités. غادي نديرو هنا ان اكزومبل غادي تشوفوا هنا في ليكزومبل نتاعنا. باغ اكزومبل ها هي عندي سيزير انفو عندي افيشي انفو. شوفوا مزيان سو كو جو في فير. غادي نمشي انا عند ايتيديون داكوغ غادي جو في لي سوبريمي غادي ندير لهم كومونتير حتى نوصلوهم داكوغ حتى نوصلوهم. غادي نمشي انا عند ايتيديون باغ اكزومبل شوفوا هي سيزير انفو انا غادي نرجعها كومونتير ها هي وافيشي انفو غادي حتى هي نرجعها كومونتير داكوغ. ولاحظوا معايا دابا انا الا مشيت للبروغرام ودرت او او بوين داكوغ لاحظوا مزيان بلي عطاني سيزير انفو من جاتو هي في لاكلاس بيرسون ما عنديش كاع سيزير انفو في لاكلاس اتيديون ما عنديش كاع سيزير انفو ياك فوزافي غوماركي بلي رديتهم كي رديتهم كومونتير هاني غادي نسوفغاردي سو كي فو دير مادام راه يعطيني سيزير انفو كال سيزير انفو كيعطيني سيزير انفو نتاع لا كلاس مير داكوغ هادي كيعطيني هاد سيزير انفو غادي تشوفوا من غادي نيكزيكوتيوها غادي يبروبوزي عليا غير ثلاثه ايدونتيفيو لو نو و لو برينون وغادي نافيشي سو كي فو دير شوفوا انا هاد لوبجي هذا الا سيزيتو افيشيتو كيسكو سا فو دير سا فو دير واش لي زاتريبيو هاد لي زاتريبيو هادو عنده ولا ما عندوش سي سيغ سيغتان بلي عنده مالغري واشنو مالغري انهم ils sont déclarés عند بيرسون مالغري انهم ils sont déclarés عند بيرسون ils sont déclarés privé. On va faire le test. Voilà, on va faire le test. Ah, j'ai pas fait afficher info, pardon, je m'excuse. On va de l'exécution. Voilà, je vais arrêter l'exécution. Regardez. Pardon. غادي نرجع لا كلاس بروغرام. غادي نعيط على سيزير انفو غادي نعيط على افيشي انفو. هاي افيشي انفو. D'accord, malgré les attributs نتاع هذاك les attributs نتاع la classe mère كيفاش دايرين malgré les attributs ديال la classe mère ils sont privés. شوف هو راه يقول لي سيزي فين راني نسيزي عند ان اوبجي étudiant. D'accord, راه نسيزي عند ان اوبجي étudiant. D'accord, شو من غادي تافيشاو باردون ما درناش فيدك دونك هنا اوتوماتيكمون. D'accord, هنا اوتوماتيكمون ça veut dire ان la classe étudiant hérité على لا كلاس بيرسون هادوك لي زيليمون مالغري انهم واش مالغري انهم ils sont privés. هاد القضيه نتاع لا فيزيبيليتي بريفيت بوبليك حنا بلاصتو كنعرفوا بريفيت اي بوبليك هما كيجيو يبغيو يدخلوا لنا واحد لا فيزيبيليتي واحد اخرى اللي هي بروتيكتد غادي نهضر لكم عليها ابري. ولكن لي بروتيكتد هذا لا يعني انهم من يكونوا بريفيت ما يتيريتاوش نو malgré انهم ils sont privés كيتيريتاو سو كيفي انه انا غادي نقول لك elle va hériter tous les membres elle va hériter tous les membres بغاو يكونوا private ولا public private ولا public ils vont être hérités ça c'est sûr et certain. وهنا je vous ai fait la démonstration d'accord et vous avez remarqué بلي انه في هذا le petit exemple on a instancié un objet étudiant عمرناه وافيشيناه malgré ان في étudiant هذوك les éléments ما كاينينش لا le nom لا etc. ça veut dire héritaهم et on a pu les manipuler grâce à une méthode نتاع من ديال la classe mère اللي هي la classe
اللي هي لا كلاس بيرسون. هذه لا بروميير دي شوز اللي بغيتكم داكوغ تستوعبوها معايا مزيان. داكوغ اشنا هو اللي ما نقدروش نديروه، اشنا هو اللي ما نقدروش نديروه الى هادو باغ اكزومبل كانوا بريفيت. اللي ما نقدروش نديروه بور لانستون هو انك باغ اكزومبل غتجي هنا وتخدم باش تخدم بان اتريبيو اللي كاين عند لا كلاس مير. داكوغ tu ne peux pas. علاش؟ باسكو il est déclaré privé. ça veut dire لا كلاس مير كتخليك تيريتيه ولكن ما كتخليكش تستعملو في لو كود نتاعك. باغ اكزومبل الا جيت هنا لهاد لا ميثود هادي حيدت لها باغ اكزومبل الاخر وجيت باغ اكزومبل وبغيت باش بغيت نخدم باغ اكزومبل بالايد دي اللي راه مديكلاري الفوق ما يخلينيش. يقول لي الا بغيت تخدم بالايد دي خدم بلا بروبرتي باسكو لا بروبرتي هي اللي بوبليك. الاخر باسكو الي بريفي tu n'as pas le droit تخدم به. داكوغ مي اون فيغا الا بغيت تخدم به اون فيغا ان بو بلو طار نقدر نخدم بهاد لي زيليبو هادو. شنو نرجعهم بروتيكتد. داكوغ وغادي نهضر لكم شويه ان بو على هاد لا نوسيون ديال بروتيكتد كيسكو سا فو. مي دابا اللي بغيتكم تركزوا عليه هو ان اون كلاس في ملي كتيريتي على اون كلاس مير واخا لي زاتريبي ديالها اي سون بريفيت كيتيريتا. دونك هادي لا بروميير دي شوز. داكوغ لا دوزيام دي شوز ملي كنجيو كنهضروا على لي ميثود. داكوغ كنجيو نهضروا على لي باغ اكزومبل غادي ناخذ هنا عندي واحد لا ميثود. لاحظوا انني ملي جيت عند ايتيديون وعيطت على سيزير انفو دونك عطاني سيزير انفو. هاد سيزير انفو من جات هاد سيزير انفو تيريتات سوف كو لاحظتوا ملي كان اكزيكوتيو. داكوغ ملي كان اكزيكوتيو سيزير انفو ما كيعطينيش باش انني نسيزي لا فيليير. دونك هذا سي ان بيتي انكونفينيون. داكوغ ما يعطينيش باغ اكزومبل غادي نقول له غادي سيزير لا فيليير باغ اكزومبل مانيش عارف جو سي با بي نورمالمون كان خاصني ندير تما لا identifiant, je ne sais pas ce qui s'est passé, non, d'accord. Donc qu'est-ce qu'on a fait? Donc on a saisir info, afficher info, qu'est-ce qu'il y a saisir info? Pardon, حيت لها رجعت لها دونك غادي اكزيكوتي هادي. شي étudiant دونك هادي كان خاصها تكون كومونتير باش يعيط على سيزير انفو تاع لا كلاس، باش يعيط على سيزير انفو تاع لا كلاس مير. دونك اون فا سوبوزي كوم سا. دونك هنا غادي تلاحظوا regardez غادي يعطيني يقول لي سيزير ليدونتيفيون. داكوغ راني سيزيت لو ليدونتيفيون. غادي يقول لي سيزير لو نون، راني سيزيت لو نون. غادي يقول لي سيزير لو برينون، راني سيزيت لو برينون. لاحظوا بلي ما كيعطينيش لا مون باش انني نسيزي لا فيليير. داكوغ علاش؟ باسكو شنو هي لا ميثود سيزير انفو اللي رحنا نيكزيكوتيوها؟ راه هي ديال لا كلاس بيرسون. داكوغ اللي حتى هي تيريتات باسكو الي بوبليك. دونك كان اكزيكوتيو هاد سيزير انفو اللي لاحظوا هي ليدونتيفيون لو نون اي لو برينون. ما راهش يعطيني نيكزيكوتي هاد سيزير انفو. داكوغ هادو غادي نهضروا على هاد لي زيليمون هنايا ابري. داكوغ دونك باغ اكزومبل دابا غنمشي عند اونسينيون. داكوغ تا اونسينيون غنجي ندير له بحال هكا. داكوغ باسكو هادشي غنهضروا عليه ابار. وهادي سيزير انفو ديالو عاوتاني نديرو لها بحال هكا. غادي نسيزيو نخليوها ابار. غادي تجيو نشوفو هنايا في لو كونستركتور. داكوغ غادي نحيد له حتى هو هادو ما عندوش هادو صايا حتى هو غادي ايريتيهم. داكوغ وغادي نجي هنايا بيان سور غيعطيني دي زيرو هنا وهنا وغادي نقول له حتى نتايا وشنو غادي دير. حتى نتايا غادي تايريتي على بيرسون. داكوغ بيان سور هادو غنحيدوهم حتى هما. حتى ان شاء الله غادي جو في وز اكسبليكي لي كونستركتور عندهم درس نتاعهم بوحدهم. وغادي نهضروا على لي ميثود عاوتاني. دونك لي بروبرتي كاملين غادي يمشيو وغادي نخليو غير لا سبيسياليتي. داكوغ غادي نخليو غير لا سبيسياليتي. دونك نتوما فوزالي ايماجيني بلي هاد لو كود كاع ما مكتوبش. دونك هنا دابا الا رجعت عاوتاني عند بروغرام ومشيت وشنو درت ومشيت باغ اكزومبل وكرييت ان اوبجي اونسينيون. ها هو غادي نكري ان اوبجي اونسينيون غادي نسميه او ان باغ اكزومبل ونقول له نتايا نيو اونسينيون باغ اكزومبل بهاكا بهاد الطريقه هادي فوالا. وغادي نجي بوان فيرغول. لاحظوا بلي غادي او ان غادي يعطيني بوان غادي يعطيني سيزير انفو ها هي. داكوغ من جابها ايريتاها على لا كلاس مير ديالو. وغادي نقول له عاوتاني او ان غادي نقول له بوان افيشي انفو وغادي يعطيني افيشي انفو من جابها حتى هي ايريتاها على لا كلاس مير. اي فو روماركي دابا الى اكزيكوتات
غادي يعطيني لا ما باش نسيزي المعلومات نتاع ايتيديون، يعطيني لا ما باش نسيزي المعلومات نتاع اونسينيون. داكوغ باغ اكزومبل هذا 2 هذا سميتو ايتيديون ا، داكوغ هو افيشاه قال لي عطيني دابا المعلومات نتاع لونسينيون سميتو مسيو دي، داكوغ وغادي افيشيه. داكوغ دونك هنا بليغيتاج vous allez remarquer qu'on a pu في لو ديسان دوغينافون غادي نبغي نخدم ما بين اون كلاس مير و اون كلاس في، كنرسم هكا باش نقول لك هادي تايريتي على هادي جو في سا. بيان سور ان شاء الله ملي غادي نديرو شويه اليو ام ال vous allez voir. دونك جو في سا. هذا كيسكو سافير هاد لو سين سافير بلي هاد لا كلاس شنو كدير كتايريتي على هاد لا كلاس. بيان سور انت ما غاديش ترسم هاد الشيء داكوغ بوغ دير بلي اودي هادي ال فا ايريتي هاد لي زاليمون على من على لا كلاس مير. داكوغ دونك هنا vous avez classe phi, classe dérivée, classe spécifique, classe mère, classe de base, d'accord. C'est bon. Donc la prochaine fois Inch'Allah, qu'est-ce qu'on va faire? Je vais essayer de vous parler d'abord un petit peu plus de la manipulation richouillante نتاع les méthodes, parce que les méthodes غادي نميتريزيوهم مزيان quand nous allons d'accord parler, d'accord, quand on va parler un petit peu du polymorphisme, entre la notion de la surcharge et la redéfinition. وغادي نديرو واحد الحصه عاوتاني سبيسيال كيفاش غادي نتعاملوا داكوغ فاش في لي كونستركتور، بحال في الكونستركتور باغ ديفو، كونستركتور جينيريك اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك انا من بعد غادي نديسيدي واش غادي نسبق لا سيونس نتاع لي كونستركتور ولا غادي نسبق لا سيونس نتاع لي ميثود، باسكو جو بونس نخلي لا سيونس تاع لي ميثود هي التاليه باش هي مباشره ان شاء الله كي نساليوها ندخلوا في لا نوسيون نتاع لو بوليمورفيزم. الانيماتور ديالكم بقى اسم شادي كيشكركم ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه.